Hello hello، مرحبا بك في épisode جديدة من البودكاست بالدارجه. كيف الحال؟ بلاتي بلاتي بلاتي، بحال ديما اي épisode غنبداها خاصني ندير هاد الجليسه، نتامل ونحس بشنو داز قبل. و surtout هاد الحلقة يمكن غندير بزاف le lien مع هاد القضيه، حيت غنسجلها le 30 ديسمبر، الاخر ديال 2023. الحمد لله، الحمد لله، حيت لو فعلا اللي كنسجل لك هاد الحلقة وانت كتسمعها و باقين في الحياه، الحمد لله. لو فعلا اللي كنسجل لك هاد الحلقة باقا la motivation باش نهضر معاك وباش نكمل في بودكاست بالدارجه، الحمد لله. لو فعلا كاين بزاف ديال الناس اللي ما عمري ما شفت وجههم ولا تلاقيت معاهم وما عارفهمش في ساكنين، وكنحس بان كاينه واحد ال connexion بيني وبيناتهم. So الحمد لله. بلاتي شنو يسحب لك؟ يسحب لك حبست، يسحب لك نسيتك وما غاديش نرجع نشوفك ولا نهضر معاك، ياك؟ ما عمرنا ما غادي نحبسو هاد ال connexion، ما عمرنا ما غادي نحبسو هاد la bulle positive. بودكاست بالدارجة concept اللي صالح لاي زمان ومكان. اي وقيته، في اي نهار، في اي moment، في اي لحظة طحتي في شي obstacle، كنتي كدوز من شي expérience اللي spéciale اللي صعيبة، غديرني في ودنك، غتلقاني حداك. شوف اي حاجة غندوزوها ensemble. ياك بدينا من 2020 والحمد لله انا كنحس بان فات 3 سنين ودابا داخلين في العام الرابع. تعلمنا بزاف ديال الحوايج، تعرفنا على بزاف ديال الحوايج، ال mindset ديالنا تبدل. So الحمد لله، الحمد لله على هاد العام، الحمد لله على هاد الشيء اللي تعلمنا، والحمد لله على الانسان اللي انايا اليوم. كما كنعرفوا في بودكاست بالدارجة كنسيكيو، كنقلبوا على ال changement، وانا واحد النوع ديال الناس اللي كيقلب ديما على les occasions باش يسيليبري ال changement ويقول boum هذه هي احسن فرصة واحسن période باش نعاود نزيد نتشونجا، باش نشوف شنو خاصني نبدل فيا ونعطي راسي واحد deadline ولا واحد الوقيته باش نشوف راسي تبدلت. وبيني وبينك واش كاينه احسن من هاد الفترة؟ Je pense pas. غادي نساليو عام وغادي ندخلوا لعام جديد، donc هادي احسن occasion اننا نحطوا des objectifs، نحطوا واحد la version منا اللي بغينا نشوفوها من هنا للاخر ديال العام اللي فات. باقي كنعقل الحلقة 14 اللي درنا يمكن في الاخر ديال 2022، هدرنا فيها على يمكن 12 درس اللي علمتهم ليا 2021، وشوف الوقت كيفاش كيطير. قبل ما نكمل وغير باش نجاوب هذاك الصوت اللي قدر يتكريا لك في راسك ولا يمثل les excuses ويبدا يقول لك يوسف لا ما تقولهاش، حتى انت من داك النوع اللي كيطبل راس العام وكيبدا علينا motivation نتبدلو عام جديد new me. انا ماشي من داك النوع ديال الناس اللي كيبداو يكتبوا ال résolutions ديالهم في راس العام وكينساوهم في الاخر ديال الشهر. مزيان هادشي اللي بغيت، الا كنتي ماشي من داك النوع معلم اسمعني نقول لك مزيان واحد القضية. حبس هاد la vidéo هنايا، pense راه ماشي ديالك. الا حياتك vraiment طلعت لك في راسك، الا حتى نتايا كتحس بحياتك روتينيه فيها الملل، الا كتحس براسك تالف بوحدك عييتي، الا مازال كتقلب على l'objectif ديالك، ال purpose، على l'ikigai ديالك، هاد la vidéo راه ديالك. غادي نعصر راسي في هاد الحلقة وال expérience اللي جمعت في 30 عام غادي نبارطاجيها معاك بكل شفافية، بكل صراحة، بكل وضوح وتواضع. كنقول لك expérience متواضعة، mais غادي نعطيك الخاطر. ما غادي نطلب منك حتى شي حاجة، ما ديرش like، ما تفالاويش، ما دير حتى شي plan. جيب عافاك غير واحد الكتيب ولا ورقة وستيلو واسمعني مزيان شنو غادي نقول لك. واي حاجة اثيراتك بغيتي ديرها، بغيتي تجربها، ما بغيتيش تنساها، غتكتبها. واليوم غير نبداو صفحة جديدة. دير pause. الا كنتي في الزنقة حداك الصداع، دير sauvegarder لهاد الحلقة وتفرج فيها من بعد. كنتي في الدار، جيب لي داك الكتاب والستيلو، قيد اي حاجة كما قلت لك جراتك كتبها. اي حاجة غنقولها وبغيتي تجربها كتبها. شوف ماشي par hasard كتسمع لهاد l'épisode اليوم. كاينه شي raison انك تسمعني دابا، و je pense هاد la raison هي هذا هو le moment اللي غتبدل فيه حياتك. انا وياك قدامنا عام ديال الخدمة، عام اللي غادي نعيشو فيه كاع داكشي اللي حلمنا به، que ce soit في التكرفيس، في النجاح، ولا في les expériences. هاد العام هو اللي غادي نحسو به بالرحله. و à partir من اليوم حياتك غتبدل. هاد العام هو اللي كلشي غيتبدل فيه. شنو كتسنى؟ هذا هو الوقت باش تبدا، وانا جيت باش نعطيك فرصة نبدا انا وياك ونشوفوا من هنا 6 شهور ولا عام فين غنوصلوا. شوف واخا ما نوصلوا لحتى شي لعيبة، المهم هو غنجربوا، المهم هو غنخرجوا من ال zone de confort ديالنا. mais واش مستعد باش حياتك ما تبقاش كيف ما هي دابا؟ شوف غيكونوا بزاف ديال الحوايج اللي صعاب، يمكن تخرج من الدرب ديالكم، غتبعد على الدراري صحابك، قدر الناس اللي كنتي كتعمر معاهم بزاف ما تبقاش تفهمهم، قدر تولي تشوف والديك مرة جوج المرات في العام. donc جاوبني، واش prêt؟ واش موجود باش تخلي العقلية ديال القطيع وراك وتزيد براسك للقدام؟ بغيتك تسد على راسك واحد المدة، دير pause للأخبار، تحبس الجليسات مع العشران وتكونسونطرا على حياتك، حيت هذه هي الفرصة، وهذه الفرصة ما غتعاودش. 2024 هاك ها هو المفتاح. أول حاجة غنبداو بها هي الصباح، ال morning habits أو العادات اللي كتبدا بهم نهارك. نتفاهموا على واحد القضية، النهار كيبدا مع minuit 12 ديال الليل. من مور 12 ديال الليل كتبدل la date، donc النهار كيبدا فاش كتبغي تنعس. وماشي فاش كتفيق الصباح. Donc الا بغيتي حياتك تبدل هاد العام، نسى السهر، 10 11 maximum خاصك تكون في بلاصتك وناعس. ونسى ديك الهضرة ديال انا انسان ليلي، كيعجبني نخدم بالليل، كنت inspiré بالليل، ولا دارنا كاملين كيبقاو حتى 12 2 ديال الليل، بحال هكا كبرت انا داير بحال هكا. حيت هادي اكبر fausse identité، واخا كلشي كيديرها في عائلتك راها اكبر تخربيقه. في الاول غتجيك صعيبة، mais ثق بيا 3 ايام غادي تمشي لبلاصتك مع 10، واخا ما يجيكش النعاس حتى مور 12 الليل هانيه، حيت غتفيق بكري وغدير بزاف ديال الحوايج، والنهار الرابع غادي تطيح KO مع 10 ديال الليل. حاجة وحده اخرى، الا عندك iPhone غادي تبروغراميه مع 9 يدوز ال mode nuit، وتقدر تبروغرامي حتى la limite ديال l'utilisation ديال les applications اللي عندك في التليفون. وإلا كان عندك Android راه كاينين بزاف ديال les applications ديال هادشي. Donc باش نتفاهموا، ساعة قبل ما نمشي لبلاصتي l'écran خاصني نبعد منه، كنهضر على التلفازه، PC، تليفون، اي plan فيه الضو غادي نبعد منه ساعة قبل ما نمشي لبلاصتي. هكا دماغي غادي activer ال mode nuit حتى هو، ونعاسي غادي يكون profond و réparateur. وإلا بغيتي تسرعها عندك ساعة قبل ما تنعس، respirer مزيان في بالكون، سطح، ولا غير في البيت ديالك، تكتب كاع داكشي اللي باغي دير غدا. وهنا فين غادي نبارطاجي معاك la liste ديال شنو كندير كل صباح هادي 3 سنين. واللي متأكد هو أنها غادي تبدل لك حياتك 360 درجة. باقي كنعقل في الاخر ديال 2019 كنت دوزت واحد العام ونص ما خدام ما والو، غير جالس في الدار. الحمد لله كانوا بزاف ديال les moyens باش نعيش، mais ما كنتش عايش داكشي اللي كنت باغي نوصل ليه. هذاك يوسف اللي كنت نحلم به غيكون في العشرينات ماشي هو دابا. وتحطيت امام امر الواقع، سوا دير شي حاجة اللي ما كديرهاش مش حال هادي باش تشوف هذيك الحوايج اللي ما شفتيهم شحال هادي، ولا تسلم راسك الامر الواقع وتقول شوف حلمتي بزاف، راه هذا هو الواقع. غنرجع par exemple للمغرب وغنشوف شي خدمة، شي laboratoire، وغندير شي كريدي، وغنكري شي appartement، وغنتزوج، وغندير وليدات وصافي. كاع داكشي اللي كنتي كتحلم به فاش كنتي صغير نساه. و اللي زوين هو كانت بقات ليا 2 mois باش يسالي ليا titre de séjour ديالي وندخل في حالي للبلاد. Donc قلت شوف 2 mois غادي نجرب ندير شي حوايج ما عمرني ما كنت نديرهم، شي حوايج اللي ما كيمثلونيش. انا ما كنشوفش راسي هاز كتاب وكنقرا، انا ما كنشوفش راسي كنتمشى في parc مع 9 ديال الصباح، ما كنشوفش راسي كندوش مع 5 ديال الصباح، ما كنشوفش راسي كندير يوغا. يوغا تخربيق، هذاك الشيء ديال بودا ما عندناش معاه، ما كنشوفش راسي discipliné. Donc اجي انهاكي كل شيء وغنجرب نكريي هاد ال système المدة ديال شهرين ولا 3 شهور. De toute façon ما خاسر والو، الا ما صدقاتش غنرجع للبلاد ونشوف شنو غندير. اليوم وفي الاخر ديال 2023 غنبارطاجي معاك هاديك la liste اللي طبقتها لمدة ديال شهرين، والحمد لله كلشي تبدل. اليوم الحمد لله كنحس براسي indépendant. اي حاجة كنفكر فيها، كنفيزيواليزيها، كنعطيها الوقت، discipline، كنوصل ليها. علاقات ديالي healthy وانا sélectif. الوقت ديالي غلا من اي حاجة وحده اخرى. راحة البال ديالي هي اغنى ما عندي. الحمد لله satisfait على راسي. الحمد لله علاقتي نقية مع سيدي ربي، مع والديا، مع العائلة ديالي. وباقي لدابا كندير la même liste اللي غنبارطاجي معاك من الاخر ديال 2019. ما عمرني ما حبست شي حاجة من هاد الحوايج اللي غنقول لك دابا. علاش؟ حيت عرفت هما المفتاح. الصباح كيبدا عندي مع 5، mais باش نتفاهموا في 2019 كنت كنفيق بزز مع 9 10. ونهار ديسيديت نبدل غير 1% كل نهار، دزت ل8، 7، 6:30، 6، 5. وحيت عندي واحد المشكل ديال ديما فاش كيصوني l'alarme خاصني ضروري نسنوزي ونزيد واحد 10 دقائق ديما ديما، وكنديرها minimum 5 ديال المرات. فكرت وديسيديت ان غادي ندير l'alarme مع 4 ديال الصباح باش نسنوزي على خاطري 5 ديال المرات، mais نفيق مع 5. فاش كنفيق هذيك الساعتين الاولى ديال من مور الفياق كنكون بحال شي روبو، كنحبس كل شيء، كنخدم autopilote، كندير الروتين بلا ما نفكر حيت فقت. وهذا هو l'avantage ديال ال discipline، les habitudes وال persévérance. هو كل نهار كيف ما كان كيف ما كنتي كتبداه بنفس الحاجة، وهكا غتربح نهارك حيت غتبداه وغتساليه بنفس الحاجة. كيف ما كان داكشي اللي غيطرى الوسط ما كيهمش، حيت فاش غتكونترولي الحلة والسده ديال كل نهار، كونتروليتي النهار، السيمانة، الشهر، العام، كونتروليتي حياتك. Donc نرجعوا للروتين ديال كل صباح. 5 direction la douche، كنتهلا في العظيمات بالماء سخون، وديما هذيك 2 دقائق حتى ل5 دقائق الاخرى الماء بارد، comme ça ال corps والدماغ كيفيقوا، l'énergie كتطلع و je suis actif باش نبدا نهاري بواحد l'énergie. يا سلام. كنسالي كندير les soins لوجهي، شعري، ال corps. من المورا كنصاوب tisane كنخليها تفيزيوني، كنمشي نصلي الفجر ونطلب الله يسهل عليا في هذا النهار، يحفظني من كل مكروه، وكنحمدو على شنو عطاني. من موراها direct 15 دقيقة حتى 20 دقيقة ديال اليوغا، فيها les étirements، فيها la respiration، ومنها كدير واحد الموسيقى اللي ال fréquence ديالها مزيانه لدماغك وال corps ديالك و les neurones ديالك. فاش كنسالي اليوغا directement كنشعل يوتيوب، كندير 5 دقائق حتى 10 دقائق ديال les abdominaux، 50 tractions، كنفرقها 10 fois 5. من موراها كنسالي كنجلس مع راسي 5 دقائق، كنشرب ديك ال tisane، ما كندير والو، مرتاح، كنحبس كلشي. كدير من موراها شوية ديال les affirmations، ومن موراها كوزينه، وحتى هي كنوجد فيها فطور فيه ثلاثة ديال les options، soit toast pain de mie فيه ثلاثة ديال البيضات، omelette، charcuterie ديال la dinde، وطاس كبيرة ديال القهوة وحليب. الثانية بانكيك الا كان عندي الوقت، و l'option الثالثة flocons d'avoine والبيض، فروماج وقهوة وحليب. المهم هادو ثلاثة ديال الحوايج كل صباح كنفطر بهم باش ما كنبقاش نحمق راسي. فاش كنمشي ندير les courses عارف راسي شنو كناكل ديما، فاش كتبغي تفطر عارف راسك باش كتفطر. موراها كنصاوب داك الفطور، كنمشي كندير شي بودكاست في ودني. généralement كيكونوا دوك les podcasts اللي فيهم les discours ديال ال motivation، كيفاش تبدا النهار ديالك، كيفاش تغلب على هادي، كيفاش تقاد هادي، كيشعل فيك العافيه. وكتكون هادي اول حاجة كدير في النهار، كتسمع لراسك وكتكون في واحد l'état d'esprit ديال عارف راسك هاد النهار غيدوز ناجح. جوج حوايج اخرين مني كنفيق هي كنشرب الماء بزاف، وغير هاد l'habitude ساهله ماهله، غير كتشرب الماء في الصباح واحد جوج ديال الليترو ولا غير ليترو ديال الماء ولا غير نص ليترو ديال الماء، مزيانه لل corps ديالك، مزيانه لل cerveau ديالك، مزيانه la peau ديالك، مزيانه l'énergie اللي غتكون عندك في النهار كامل. l'habitude الثانية قهوة كحلة، كنحاول نخليها ديما 3 السوايع من المور ما كنفيق، حيت كيف ما كتعرف فاش كتفيق ال corps ديالك كيفرز automatiquement ال cortisol، هاد الهرمون اللي كيعاونك الصباح باش تفيق كاع الحواس اللي عندك في ال corps ديالك. فاش انت كتضرب ديك القهوة من المور الفياق، الكافيين كيهبط النسبة ديال الكورتيزول في ال corps ديالك. certes كتحس بالنشاط في الاول، mais سويعه من بعد كتحس بالعيا وخاص قهوة اخرى باش تفيق. Alors تخيل معايا هادي 6:30، الفطور ها هو واجد، غنديو للطبيله وغنشدو احسن كتيب مع احسن playlist ديال بيانو، وغادي نجلسو profiter من هاد الصباح. يا سلام، شوف ما حدنا جالسين غن partager معاك 5 ديال الكتوبه قريتهم في 2023 وطربوني. الاول Think and Grow Rich، Think and Grow Rich، نابليون هيل، كي partager معاك فيه des principes ديال كيفاش تكبر وتولي تفكر مزيان وتولي غني، وغني ب satisfaction، بفلوس، ب les expériences ديالك، بداكشي اللي كدير. الكتاب الثاني غتكون ضروري سمعتي به، Atomic Habits، كيدوي على les habitudes، كيدوي على كيفاش هادوك les habitudes الصغيرة كيقدروا يديروا واحد la différence كبيرة. وكيفاش تنسى ال plan ديال تولي تحط des objectifs وت concentrer انك تبني واحد l'identité اللي مبازيه على les habitudes. الا بغيت نولي كنتريني كل نهار، اول حاجة كندير هي كنخدم على l'identité انني انا واحد الانسان اللي healthy athlète وعزيز عليه تريني وكيتريني كل نهار. الثالثة compound effect، l'effet cumulé، انك كتراكم بزاف ديال les actions، بزاف ديال الحوايج كديرهم، وفاش كيدوز par exemple 6 شهور ولا عام كتشوف بها انك بلديتي بزاف ديال الحوايج. بحال داك ال château اللي كنديرو ديال الرملة في بلاج، كتبقى طاسه 2 3 4 5 حتى كيولي château كامل. الكتاب الرابع توشاني سميتو كانت هيرت مي، ما تقدرش تأذيني، ديال دافيد غوغنز. هادو من اكبر les mentors اللي كنحترمهم، من اكبر les speakers اللي سمعت لهم هو دافيد غوغنز. عنده واحد l'expérience في حياته خياليه، ما نقول لك والو عليه، خليك تكتبو في ورقة وستيلو وتقلب عليه من بعد وغادي يطربك ان شاء الله. الكتاب الخامس Daily Stoic. هذا كان عطاه ليا خويا، هو اللي كونسياني وروكومونداه ليا انني نقراه، والصراحة تيكالمي هذاك l'ego ديالك، كيكالمي هذيك العصبيه، كيكالمي انك كتكون سوا حاس براسك، سوا كتقلق دغيا، سوا كتعصب بزاف، سوا كتكون sensible، وكيخليك تعلم تكونترولي راسك، l'ego ديالك ودماغك. Donc هادو 5 ديال الكتيبات قريت في 2023 وبغيت نبارطاجيهم معاك. بغيت نبارطاجي معاك حتى واحد الحاجة باش نبدا نقرا الكتوبه ويعجبني نقرا كتوبة ونولي كنقرا الكتوبه كل نهار من الاخر ديال 2019. درت واحد l'objectif هو نقرا minimum 20 دقيقة في النهار، 5 ايام على 7، سوا 20 دقيقة سوا 10 ديال الصفحات. Comme ça 5 ايام كتكون discipline، week-end ما كندير حتى شي حاجة ولا القليل في هاد la liste اللي قلت لك، غير باش نتفقوا. هادي 7:30 صافي، غنخرج غندير playlist ديال الموسيقى وغنطراسي الطريق ديالي للبيرو الخدمة. وباش نبارطاجي معاك واحد الحاجة، هاد la partie من l'épisode كنت كتبتها وانا في البيرو، وطرا واحد الحاجة في الصباح وقلت شوف غنكتبها وغنشوف واش النهار اللي غنكون كنسجل غنقولها ولا لا. ودابا فكرت قلت غنبارطاجيها معاك، ما فيها والو. كنت خدام كنكتب في هاد الحلقة، وجا واحد الدري صاحبي جلس معايا كنشربوا قهوة في البيرو، هو يقول لي واش في راسك واحد 40% من الناس اللي خدامين معانا كيسحاب ليهم كضرب الكوكايين. ما سولتوش علاش، بقيت غير كنضحك، حيت هادي 3 سنين والناس كتحس que عندي واحد l'énergie ما يمكنش، واحد ال positivité وواحد ال vibe بالنهار. وهنايا نبارطاجي معاك 2 ديال les facts. La plupart ديال الناس اللي عرفت كتفيق ساعة ولا 2 سوايع قبل ما تخرج من الدار، وصباحهم ديما في يد الله والعابات والزهر. الأغلبية كتسمع الأخبار الصباح و l'esprit ديالهم كيتلوث غير بديك ال news اللي كيسمعوا وداك الشيء اللي واقع. والأغلبية كتضرب دويرة في ال social media سويعة من مور الفياق. ال fact الثاني، أغلبية ديال الناس اللي عرفت في حياتي، surtout الناس اللي كبر من 25 عام، حياتهم روتينية كتعاود، عندهم manque d'affection، ما عندهمش هذيك la personne اللي تبغيهم تعيط ليهم تدخل ليهم السعادة الحركة والنشاط في حياتهم. Donc الا كنتي كتفهم شوية في ال commerce وال business، هاد 2 ديال les facts بالنسبة ليا اللي عند الناس هما besoin كبير اللي كاين في ال société، هو ان المجتمع ديالنا tellement كيدوز حياته كيقلب على واحد الانسان اللي يبدل ليه حياته، اللي يدخل ليه السعادة لحياته، ما كيخدمش على راسو. وال pire كاع هو ان كتلقى برا كلشي كيقلب على داك الناس اللي غتدخل لهم السعادة. Donc تخيل معايا وعلى هاد الموسيقى ديال الافلام ديال الابطال، تخيل معايا نتايا فاش غتشد هاد ال besoin. هو تخدم على راسك باش تولي انت هو ال solution ديال هاد ال besoin. وهادشي علاش جبت لك المثال ديال ال business وديال ال commerce، حيت انت هو ال brand، انت هو la marque او الشركة اللي غادي تحط في ال marché produit اللي غيجاوب على هاد le besoin وغادي يعطي واحد ال solution. تقول لي يا يوسف كتحلم عليا، انا براسي قاتلني الوحدانيه، ما كاينش مع من، يلا مقاتل مع راسي والزمان، اش من brand كتهضر عليها صاحبي؟ 2024 باغي تبدل حياتك، باغي يكون عندك entourage زوين، باغي فورما وحياه تكون عندك healthy، راه تاني حاجة غتبدل من مور les habitudes ديالك هي la perception ديالك، كيفاش كتشوف حياتك، كيفاش كتشوف راسك، كيفاش كتشوف الناس اللي دايرين بيك، كيفاش كتشوف داكشي اللي كدير. هادشي اللي غنقول لك دابا كتبوه عافاك في شي ورقه، قراه وعاودو الايام الجاية حتى يلصق في الدماغ. في les relations ديالي انا هو الطبيب والناس هما les patients. اي مشكل طرا ليا مع شي واحد انا ما نجحتش ن diagnostiquer le patient ديالي ونعرف علاش غياجه بحال هكا، donc المرة الجاية في علاقة واحدة اخرى او لا مع patient واحد اخر ما نعاودش ندير هاد الغلط. غمض عينيك وتخيل معايا راسك هذيك la liste اللي عطيتك واللي مازال كنكملوا فيها وليتي كديرها من هادي 6 شهور ولا عام كل نهار. كيفاش غتكون دابا من مور 6 شهور؟ تخيل معايا انت دابا من مور 6 شهور ديال ال discipline، كيفاش غادي تحس براسك وفي ال corps ديالك، كيفاش غتكون كتهضر وانت 6 شهور وانت كتسمع في الدروس وكتقرا في الكتوبه باش تطلع كاريزما، كيفاش غادي تكون كت contrôler les émotions ديالك، الافكار ديالك، ال calme ديالك وانت 6 شهور وانت يوغا méditation، كيفاش غتكون l'énergie ديالك، وجهك، صحتك، ضحكتك وانت 6 شهور وانت كتنعس مع 10 وكتفيق مع 5. غتكون بحال شي واحد كيضرب كوكايين. فهمتيني دابا علاش ما سولتش، علاش ما جاوبتوش؟ اي واحد تلاقيتي به غتعجبو ال mentalité ديالك، غتعجبو la discipline اللي عندك، كيفاش كتهضر، كيفاش وقتك عامر، وكاع الناس غيحسوا براسهم مزيان معاك وبهذيك l'énergie اللي غادي تجيبها معاك غيولوا يشوفوك احسن شريك في حياتهم. غيشوفوك احسن profil يقدر يخدم في الشركة ديالهم ويزيد بها للقدام. فين ما غتمشي غتعرف تعامل، حياتك غادي تتبدل. mais كيف ما قلت لك قبيلة، الا ما كانتش ورقة وستيلو، الا ما درتيش هاد les étapes و surtout هادو، انك تكون كت planifier اي objectif بغيت توصل ليه كتكتبو. ثاني حاجة تكون كتحط les objectifs ديال نهار، سيمانه، وديال الشهر، وديال 6 شهور، وديال عام. ثالث حاجة تفيق بكري. رابع حاجة méditation وتحمد الله. خامس حاجة كل نهار l'entraînement، واخا غير 5 دقائق حتى 15 دقيقة في الدار، traction و les abdominaux و les squats. حاجة واحدة اخرى انك تبقى ديما م déconnecté من التليفون. حاجة واحدة اخرى هي القراية ديال الكتوبه، زيد عليها تاكل مزيان. وثالث حاجة هي ديما تسمع الافكار جديدة. و je pense راك بديتي كتفهم علاش النجاح صعيب، علاش ماشي كلشي مزيان في حياته، حيت ها هي la liste partagé تها معاك. الحل هو انك خاصك ديرها كل نهار باش تبدل حياتك. mais واش عندك la discipline باش دير هادشي؟ كل نهار لمدة 6 شهور، واخا تزابي نهار واحد ماشي مشكل تكمل، واخا دير غير 50% من la liste ماشي مشكل حتى هي، mais كل نهار فاش تحل عينيك كاين غير discipline، وما ادراك ما discipline. باغي تبدل حياتك خاصك la discipline. la discipline هي المفتاح، ال discipline هي اللي غتخليك تحس براسك حر وتربح اي واحد واي situation. غتسولني تقول لي يا يوسف كيفاش ندير باش نكون discipliné؟ غنقول لك راه ما كايناش شي وصفه سحريه malheureusement. غتبقى دير هذيك الحاجة او لا داك الشيء وتعاودو حتى يولي يدخل في ال système ديالك. نرجع معك للحاجة الثانية اللي هي ال perception ديالك او la vision ديالك، كيفاش كتشوف اي حاجة دايرة بك، اي حاجة كتعيشها. العالم راه كبر بزاف من داكشي اللي كتصور، من داكشي اللي قالوا لك. الفرص اللي عندك في هذا العالم راه كبر بزاف من داكشي اللي كتخيل. حياتك والفرص اللي عندك راه ما عمرهم ما كانوا limités في الدرب اللي كتعيش فيه، ولا المدينة اللي كتعيش فيها، ولا البلاد اللي كتعيش فيها. كل ما خرجتي، كل ما بعدتي، كل ما عرفتي، العالم كيزيد يكبر وكتولي كتقول مازال ما عرفت والو، مازال ما وصلت لوالو، مازال ما شفت والو. وهذه هي اللي كتعطيك l'ambition انك كل نهار كتفيق باش تتعلم، باش تعرف، باش تكونيكتا مع ناس جداد، باش تعرف des cultures جداد، باش la perception ديالك، l'imagination ديالك كيكبروا. فاش كتنعس في الليل حتى الاحلام ديالك كتبدل، حيت كيولي ال subconscient ديالك عطيتي des accès كبار، فرقعتي l'imagination ديالك. بغيتك تبدل النظرة ديالك لكاع داكشي اللي داير بك. وبين قوسين خدم على اللغة ديالك، تقن surtout l'anglais، باش الا من هنا 6 شهور ولا عام حطيتي objectif انك تمشي تعيش في ميريكان ولا في تايلاند، في la Chine، في دبي، ولا حتى في l'Europe، يكون عندك واحد اللغة اللي كتقنها واللي غتخليك تبيع ال mindset ديالك وتبيع ال skill set ديالك، اللي هما شنو في دماغك، شنو كتعرف دير، وشكون انت. الحاجة الاخرى هي le regret، الندامة ما عندها ما دير في حياتي. هادو من الحوايج اللي حاولت نخدم عليهم من الاخر ديال 2019، هي ان نحيد من حياتي شي حاجة سميتها ندمت على ديك، سميتها ندمت حيت مشيت لديك بلاصة، ندمت حيت كنت في ديك المدينة، ندمت حيت قريت مع هذاك الانسان، ندمت حيت كنت مع هذوك الناس، ندمت حيت عطيت الوقت لهذاك النوع ديال الناس. لا، اي حاجة تعلمتها من les expériences ديالي هي شي حاجة اللي ربحتها. وشنو اللي جاي من بعد؟ شنو اللي جاي من بعد اللي ما نعاودش ندير فيه نفس الخطأ، او لا غنكون فيه احسن من l'expérience اللي قبل؟ والحاجة اللي تعلمتها هي أن خاصك تعيش le moment، خاصك تسيزي أي opportunité تقدمت لك، حيت الوقت كيطير. كاينين شي ناس اللي كانت هذيك اخر مرة غتشوفهم. كاينين شي بلايص كانت هذيك اخر مرة غتكون فيها. تامل معايا مزيان في هاد الهضرة. كاينين شي ناس كانت هذيك اخر مرة شفتيهم. كاينين شي بلايص كانت هذيك اخر مرة دزتي منا. Donc هذا التذكير، بغيت كل نهار في 2024 ان شاء الله تعيشوا pleinement 100%. فاش بارطاجيت معاك ال morning habits ديالي كان عندي objectif واحد، هو نوصل لك فكرة انه الا بغيتي شي حاجة خاصك توجد ليها. بغيتي نهارك يدوز مزيان خاصك توجد ليه. بغيتي العام يدوز top خاصك توجد ليه. وكتبدا بتعرف شنو باغي financièrement، شحال باغي، كيفاش باغي دير هاد الفلوس، كيفاش دايرة هاد l'indépendance اللي كتهضر عليها، كيفاش دايرة هاد la richesse اللي كتهضر عليها. باغي تبدا شي رياضة، عندك واحد style de vie باغي تولي كتعيشو. ماشي فاش كتسول راسك كتقول وا بغينا غير الصحة والسلامة ويبعد عليا كحل الراس. L'univers كيقول لك I'm in your command. اي حاجة قلتيها انا تحت الطلب ديالك. الا ما كنتيش عارف شنو باغي كتفكر فيه كتشوفو في حياتك، راه غنتلاقاو في 2025 وغتقول لي وبغينا غير الصحة والسلامة. So شنو بالك؟ شنو باغي تبني هاد العام؟ شنو les objectifs ديالك؟ المستقبل ديالك مكتوب كيساينك. La question هي شحال غتكون discipliné، شحال انت محتاج باش تشوف هذاك ال destin ديالك. كيف ما كيقول The Rock، one day or day one. سوا واحد النهار غندير هادشي، سوا اليوم هو النهار الاول باش ندير هادشي. وانت اللي غتختار واش النهار الاول ولا واحد النهار. الا باغي تشوف ال changement، الا باغي تعيش في ال next level، الا باغي تشوف راسك في داكشي اللي كتحلم به مشحال هادي، à partir من دابا اي حاجة بغيتي ديرها غتبداها دابا، حيت هاد اللحظة هي النهار ديالك. هاد النهار غيولي سيمانه، غيولي شهر، غيولي semestre، غيولي عام، وغتولي حياتك. غتشوف اللور وغيبان لك راسك زايد القدام، كتبدل، انت كدير وربي كيسر. وكيف ما كتقول لي الوالدة ديما، سبب عبدي وانا نعينك. انت دير السبب، دير l'action، وخلي الشيء الاخر على سيدي ربي. ال vision ديالك بنيها وغتوصل ليها. وثلاثة ديال الحوايج رد ليهم البال: الافكار ديالك، ال comportement ديالك، وباش كتحس. هذه هي l'énergie ديال 2024. غتوصل بزاف ديال الحوايج، غتنجح. ودابا غدوز l'action. دابا نيت let's make 2024 العام اللي غيدخل فيه كل شيء وغيتحقق فيه كل شيء. New version، new me. احبك وسنة سعيدة. وما تنساش البارح قلتي غدا غنبدا، one day or day one.